Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Donc, on va faire maintenant une correction de l'EFM. Pardon. Donc, correction de l'EFM régional Casablanca, région Casablanca Stat. Donc, 2021, de programmation structurée. Donc, examen, bien sûr, moyen, mais si facile ou mais si difficile, moyen. Bien sûr théorique où l'épreuve durait 1h45 minutes. Donc, نبداو l'exercice. Donc, كان في 4 exercices. ديما خصكم تشوفوا une vue générale وتقراو l'énoncé كامل باش تشوفوا les exercices ساهلين تبداو بهم من الاولين باش ما تضيعوش الوقت. لان الساعه و45 دونك كافيه ولكن غير باش ما تزربوا شويه. دونك دوز exercices تحطوا الاولين في لالغو ودوز exercices الاخرين كما قلنا في بيتون. Très bien. Donc, exercice 1. Donc, écrire un algorithme que demande un nombre à l'utilisateur et affiche ensuite tous ses diviseurs qui sont inférieurs à 100. يعني afficher لي كاع les diviseurs. غتقرا واحد le nombre n وغتافيشي ليا كاع les diviseurs qui sont inférieurs à 100. Donc, ساهله كتكون عندي واحد الفاريابل n تقراها. دونك اول حاجه tous ces diviseurs inférieurs à 100 يعني القواسم اللي صغر من 100 غتكون عندي واحد البوكل اي غتمشي من 1 حتى ل 100 وكل مره هذاك اي الكونتور خصني نتيستيه واش قاسم ديال هذاك ان ديالي اللي قريت. دونك اي خصني نتيستيه واش قاسم الان. دونك شوفوا السوليسيون رابيدمون. دونك تري بيان. دونك هي هادي. دونك هنا درنا واحد الفاريابل سميناه هنا اكس ودرنا الكونتور اي اونتيي début. Donc, écrire entre un nombre, lire x. Donc, pour i égale à 1 jusqu'à 100, مزيان faire. هنا غنتيستيو. دونك هذا هو اهم حاجه سهل. غتشوف واحد اي دونك غتمشي حرف عدد بعدد من 1 حتى ل 100 وكل مره تيستي داك الاي واش قاسم ديال اكس. دونك غدير سي اكس موديلو اي تساوي 0. نسيتي هنا الوغ écrire اي افيشي هذاك الاي لان قاسم. فانسي فان بور فان اكزرسيس سهل. نورمالمون خص كلشي يخرج هذا ليكزرسيس. اللي ما خرج هذا ليكزرسيس يعاود يراجع راسو راه ما مراجعش مزيان البروغراماسيون ستركتور ويعاود يخدم كثر يمشي للدار ويخدم دي زيكزرسيس ويخدم يشوف دي فيديو يوتيوب دي شين يوتيوب ويخدم مزيان واحد في النهار يخدم واحد 3 سوايع في النهار شاك جور ولا ساعتين على الاقل. لان راه ما خدمتيش هاد ليكزرسيس صافي دير راه لو نيفو الي اونكور تري با. بزاف الشباب شي وحدين داروا لي واحد الخطا تيديروا لي بلاص ما يديروا لي اكس موديلو جوج وما فهمتش بزاف تيديروا اكس موديلو جوج ماشي اكس موديلو اي. ما عرفت منين جابوا هذيك جوج. اكس موديلو جوج تساوي 0 تنهضروا على الاعداد الزوجيه البير. جاب دابا البير الهضره تنهضروا على لي ديفيزور دابا. دونك ما علينا غادي ندوزو ليكزرسيس سويفون. Donc, exercice 2. Donc, écrire un algorithme qui, pour chaque élément d'un tableau T, affiche cet élément si son carré est aussi présent dans le tableau. هذا مازال شويه فيه شويه تفكير. لان عندك ان طابلو باغ فيه 1 25 5 120 10. دونك غتافيشي ليا لي زيليمون غتافيشي لي زيليمون دون لي كاري سون بريزون سون كاين واحد. علاش؟ لان واحد او كاري هي واحد يعني الكاري ديال واحد كاين في الطابلو. 5 غتمشي 25 درتي 25 او كاري غتقلب ما كايناش في الطابلو 25 او كاري. غتدسي 5 او كاري كاينه في الطابلو هي 25 وغتافيشي 5. 100 او كاري ما كايناش في الطابلو الكاري ديالها. 20 او كاري ما كاينش. 10 او كاري غتلقاها هي 100 كاينه دونك غتافيشي 10. دونك هذا كيفاش غندير ليه؟ غير بشويه عليكم بورقه والستيلو اش غتقول؟ غتقول اول حاجه خصني نمشي عدد بعدد. يعني خصني واحد البوكل اي واحد البوكل بور واحد الكونتور اي غيمشي ليا في الطابلو كامل كاز بار كاز. دونك كاز الاولى دونك كل كاز اي بور اي ايكال 1 شنو خصني ندير؟ بور شاك اي خصني نمشي نتيستي لي كاز كاملين نشوف واش هذاك المربع ديال هذاك الاي ديال هذاك تي دو اي كاين في الطابلو. يعني بور شاك اي خصني واحد الجي تمشي تقلب ليا لي كاز كاملين
يعني هنا باينه خصك دير بوغ اي وسمنا بوغ جي، يعني بوغ وسمنا بوغ، بحال هكا تتفكر شويه عليك. دونك نشوفوا السوليسيون باش ما نضيعوش الوقت. واش السوليسيون هنا صحيحه؟ نكوبيها ونكوليها ونصحوها راه كان فيها شي ايرور. نحاولوا نكوليوها. بسم الله. دونك هنا نتسناو شي واحد شويه تقاد هادشي. تري بيان. تري بيان. دونك هنا نحاولوا نقادوها. دونك هنا كاين عندنا ان طاي ديال الطابلو، عندي الطابلو اونتي، دونك طابلو ديناميك، قريت لا طاي ديالو روديمونسيوني الطابلو. تري بيان، هاد لا ميثود مزيانه، احسن ميثود تتكري طابلو عندها ان كاز. دونك من بعد نقرا الطابلو pour i égale à 1 jusqu'à n faire écrire entrer la case lire table de i. تري بيان، فهم pour. دابا قريت الطابلو، دابا قلنا pour i égale à 1 jusqu'à n faire. دونك دابا هذيك الطابل تي دو اي غندير ليها او كاري ونحطها في واحد الفاريابل كاري مزيانه. بحال دابا قلنا كل كاز، بحال دابا في الاول اي شحال تساوي واحد، يعني طاب دو واحد او كاري حطيتها في كاري. خصني دابا هاد كاري نقلب عليها، غندير بوغ جي كالا ان جوسكا ان فيغ. غنتيستي واش كاري كاينه في الطابلو طاب دو جي، ولكن طاب دو جي حيت دابا جي غتمشي لي عاوتاني من واحد حتى الان. في الاول كنا اي تتساوي واحد، باغ الكاز الاولى قلنا هي فيها واحد، يعني طاب دو واحد هي واحد او كاري هي واحد، دونك كاري غتكون فيه واحد. غندير بوغ جي ايكالا واحد جوسكا ان فيغ. غنقارن كاز باغ كاز، واش غنلقى واحد لا كاز هنا طاب دو جي. دونك غادي نلقى واحد الكاري، واحد طاب دو جي تتساوي كاري. راه لقيت واحد لا كاز تتساوي الكاري، الو غنافيشي آه غنافيشي نيشان طاب دو اي. غنافيشي طاب دو اي نيشان، طاب دو اي ديالي غنافيشي. صافي صافي. وماشي ضروري فانسي فان بو، وهنا ماشي ضروري دير كاع لا فاريابل كاري. نقدر نيشان هنا تيستي طاب دو جي، تيستيها مع، دونك راه كان طاب دو جي تتساوي طاب دو اي او كاري. تقدر دير بحال هكا ديريكتومون. صافي. دونك باغ اكزومبل بوغ اي ايكالا 1 قلنا غيلقاها، لان بوغ جي ايكالا 1 طاب دو جي هي واحد وطاب دو اي هي واحد وكاري هي واحد، غيلقاها متساويه، دونك غيافيشي طاب دو اي واحد. غيخرج من فان بوغ. بيان سور نسيت واحد فان بوغ واحده اخرى، لان كاين عندي دو بوغ. فان بوغ لان كاين فان بوغ ديال هاد الوسطانيه وهذه ديال الفوقانيه. من بعد اي غتولي تتساوي جوج، اي تتساوي جوج غندخلو عاوتاني نفس الحاجه. بوغ جي غنمشي من واحد حتى الان، دونك بوغ جي ايكالا 1 جوسكا ان فيغ. غنتيستي واش غنلقى شي كاز طاب دو جي تتساوي طاب دو اي او كاري. في الكاز الثانيه طاب دو اي شحال تتساوي نشوفوها. بحال هاد ليكزومبل طاب دو اي هي 25، وغنمشي جي غتمشي وغنقلبوا واش كاينه شي كاس تساوي 25 او كاري. ما نلقاهاش، ما ندخلش للسي. وغندوز عاوتاني فور الاولى غنرجع ليها اي غتولي هي 3، طاب دو اي هي 5. غنقلب عاوتاني جي من الاول واش كاينه شي كاس تساوي ديك 5 او كاري، غنلقاها. الكاس الثانيه طاب دو جي بوغ جي ايكالا 2 غنلقى تساوي تي دو اي او كاري، دونك غنافيشي تي دو اي اللي هو 5 انسي دو سويت. دونك هذا اكزرسيس ماشي صعيب، ولكن فيه شويه تفكير. خصك طيح عليك بلا خصك دير بوغ اي اي تمشي لي كاز كاملين، وبوغ شاك اي خصك تعاود جي تمشي لي كاز كاملين باش تيستي واش كاين الكاري ديال هذاك اي في الطابلو. هذه هي لا ميثود ليكزرسيس دو. نكولي عندكم باش يبقى عندكم.
Très bien. عاودوا اللي ما فهموش مزيان يعاود يدير ليكزيكسيون الشباب با با، يدير ورقه والسيلو بشويه ويدير ليكزيكسيون با با ويحط الكاز الاولى راه كانت اش غيكون تي دو واحد شحال تتساوي، ويمشي عاوتاني بوغ جي يقول بوغ جي قال واحد شنو هي انسي دو سويت، يدير ليكزيكسيون با بشويه عليه ويعاود يفهمو. خاصكم بحال هاد لي زيكزارسيس توليو ضروري تخرجوهم الشباب. هادشي تيجي كما قلنا مع التمارين، فيما خرج شي تمارين صعاب ولا بزاف تتولي تعرف تخرج بحال هاد التمارين. وهذا اللي درناه في الكور كما قلنا بالبيتون، درناه بطريقه اخرى بالبيتون لان البيتون فيه دي فونكسيون تيعاونونا، نقدروا ديروا بطريقه سهل بالبيتون. دابا l'exercice 3. Donc exercice 3, écrire une fonction qui a comme paramètre un entier strictement positif et qui retourne 1 si ce nombre est parfait et 0 sinon. Donc un nombre il dit parfait s'il est égal à la somme de ses diviseurs stricts. بحال دابا 28 تساوي 1 زائد 2 زائد 4 زائد 7 زائد 14، هادو هما القواسم ديال 28 الا نفسه. دوك راه كان تيساوي لا سوم ديال لي ديفيزور ديالو راه بارفي. هذا درناه في القسم الشباب نفسه، غير هو دابا درتو قلت لكم عطيوه في فورم دو فونكسيون. القسم درناه بلا فونكسيون. من بعد اش غايقول لك؟ غايقول لك écrire un programme qui affiche la suite de tous les nombres parfaits inférieurs ou égal à un nombre entier positif noté n. دابا هنا ما بقاوش باغيين غير نومبر واحد فونكسيون اللي عندها بارامتر تقول لك واش بارفي ولا لا. دابا بغاو واحد البروغرام تيافيشي لك تو لي نومبر بارفي انفيغ واحد الان يعطيك ليوتيزاتور. بحال دابا اليوتيزاتور يعطيك 10000 غتقول لي لي نومبر بارفي انفيغ 10000 هما هادو. هنا لا غومارك اللي لاحظت الشباب ما عقتوش في الكونترول، بزاف منكم اغلبيه بدا اللي صح حتى لدابا ما عرفوش بلا هاد ليكزارسيس بي يقدر يستعمل فيه ا. نورمالمون اش عطاكم لا فونكسيون ا راه غالبا تكون واحد ليكزارسيس فيه ا و بي الشباب راه يقدروا يكونوا مترابطين، لان هاد لا فونكسيون اللي غتستعمل في ا ديال بارفي بغاك تستعملها في بي. هنا نشوفوا كيفاش، واخا نتوما ما استعملتوهاش نحسبوها صحيحه حتى هي، ولكن نورمالمون هو بغاك تستعملها. هادشي اش عطاك هاد ا و بي. دونك نشوفوا السوليسيون ديالها، نتمناوها تكون صحيحه. تري بيان. دونك بارفي هذه اول حاجه هي الديفينيسيون ديال بارفي. تري بيان نكوبيو هادشي نشوف هادشي واش صحيح. دونك كوباي، دونك رجع هادشي كومونتير لان هاد ليكزارسيس غنحتاجو. سوليسيون ديال الكات. تري بيان. دونك مزيان. دونك اول حاجه خصكم سؤال السؤال هو هذا ديفيني لا فونكسيون. دونك ديفينيسيون بارفي فونكسيون سميناها بارفي عندها واحد البارامتر ان وغدير لك الالغوريثم عادي اللي قريتكم. دونك سوم غوسوا زيرو فور اي ان رانج من واحد حتى الان، يعني تمشي اصغر قطعه من ان. راه كانت اف ان موديلو اي ايكالا زيرو، يعني هذا ان اي راه قاسم الان. غندير سوم بلس ايكالا اي، غنحسب السوم ديال القواسم ديال اي ديال ان صافي. من بعد دابا ساليت هنا الفور حسبت لي السوم ديال القواسم. شنو خصني ندير دابا؟ خصني ندير تيست اف سوم اللي لقيت ايكالا ان يعني راه بارفي، غنديرو ريتيرن واحد. واحد درت فيها هنا شيند كاركتير، انا ما قلت لكم شيند كاركتير بزاف داروا نفس هذا الخطا. قلت لكم الشباب فيت اتونسيون ما فهمتش تتفقوا على خطا واحد. كيومي ما خصهاش تكون هنا، تريتورني واحد ولا زيرو، ما قلت لكمش واحد كوم شيند كاركتير صافي. هذه هي لا فونكسيون. من بعد x égale int input يعني اونتري ان نومبر، غتقرا واحد الاكس ان نومبر ومن بعد غتعيط على لا فونكسيون بارفي. غتافيشي ليا واحد راه كان هذاك لو نومبر اكس بارفي، وغتافيشي ليا زيرو سينون. هنا واحد لا غومارك، هنا دو زونتي سلاش راه هي الكومونتير ديال سي شارب، اما ديال بيتون تنديرو دياز بحال هكا. تري بيان. نورمالمون هادي مزيان، واخا ما قالش ليا دابا ما قالش لكم تيستيوها في لينونسي، قال لك ما قالش تيستي لا فونكسيون. دونك انت تيستيتيها مزيان، ولكن ماشي ضروري تيستيوها. دونك هاد لي دو لين ماشي ضروري، مزيان تيستيها. دابا قال لك تو لي نومبر بارفي انفيور ان نومبر ان. بحال دابا سميتي انت اكس
دونك في لينونسي نكتبوا نوطي ان، بحال دابا هادي راه نقص لك عليها النقاط نورمالمون. ان قال لك سميت هذاك الان ماشي اكس، انت ديما جاوب بحال لينونسي، قال لك ان سميه هنا ان. وماشي مشكل راه كانت هذه حتى هي سميتها ان، لان هذه لوكال فاريابل لوكال وهذه فاريابل جلوبال. صافي قدر هنا هذه اللي تسميها اكس، سمي هنا اكس، هنا اكس راه بغيتي، وهنا اكس وهنا اكس، سينو راه ما كاينش مشكل واخا تسميها ان. دونك هنا غنديروا ليها ان ونشوفوا هذا الشيء واش صحيح ولا لا. دونك دابا فور اي ان رانج واحد حتى ان بلس ان. علاش درنا ان بلس ان؟ اللي بغينا نافيشيو كاع لي نون بارفي بين واحد حتى الان، يعني خص دير ان بلس ان لان رانج تمشي اصغر قطعا. دابا شنو دار؟ درتي عاوتاني سومبر سوا زيرو، ودرتي فور جي ان رانج من واحد حتى الاي. تخيل بيان لان هذاك الاي هو اللي باغي نشوفو دابا واش، حتى نمشي عدد بعدد خصني كل اي خصني نشوف واش بارفي ولا لا. يعني كل اي خصني ندير ليه واحد الفور ديال واحد الالغوريثم ديالو ديال بارفي. دونك فور جي ان رانج من واحد حتى الاي، راه لاحظتوا قبيله كانت عندنا ان دابا عندنا اي. غنديرو اف اي موديلو جي ايكالا زيرو، غنحسبوا الصوم ديال لي ديفيزور ديال اي، ومن بعد غنديرو اف سوم ايكالا اي، غنديرو برينت في اي باش نافيشيو هذاك اي نقولوا راه بارفي ونافيشيوه. هذه صحيحه مزيان، اكزيكيتيوها نشوفوها. بسم الله. دونك غندخلوا لي باغ اكزومبل 10000 وافيشي لي كاع لي نون بارفي انفيريور 10000. تخي بيان 6 28 دونك 496 و 8128. تخي بيان. هنا الشباب هذه صحيحه، ولكن كما قلت لكم لي نونسي راه ما بغاكم هاد لا فونكسيون اللي درتو هنا. علاش هاد الكود اصلا داروا في فونكسيون وحده باش تستعملوا هاد الكود ما تعاودوش هنا. نورمالمون شنو بغاك هنا دير؟ بغاك نيشان تحيد لي هاد الشيء وتستعمل لي لا فونكسيون اف باردون. غتعيط على لا فونكسيون دابا كل اي بغينا نتيستي واش بارفي ولا لا، دونك غتعيط على لا فونكسيون بارفي. دونك اف بارفي واش تعطيها اي هو اللي باغي نتيستيو ايكالا واحد، راه كانت تساوي واحد، صافي غير غنديرو برينت اي راه بارفي. نفس الحاجه دوكا تشوفوا دابا ليكزيكسيون. غنعطيه باغ اكزومبل 10000 افيشيو 6 28 496 8128. دونك هذه هي الطريقه اللي بغاو، ما بغاوش تستعمل لا فونكسيون بارفي، ولكن حتى الاخرى اللي قلنا حتى هي صحيحه. تري بيان. دونك نكوبي لكم هذا حتى هو نصيفطو لكم اون كومونتير باش يبقى عندكم. وي تري بيان. دابا غندوزو صافي اخر اكزرسيس هو اكزرسيس 4. هذا الشباب كلاسيك ديما تيتحط، راه قلتو لكم وعييت ما نشرحو لكم، وكاينين شي وحدين الخطا اللي تيديروا شنو هو الشباب بحال دابا تيكتب لي كلشي في عمود واحد. بحال دابا جو سي با، بحال دابا هنا ما تيخليش ليا ستار ايف هنا، راه بيتون خصك تخلي لي زيسباس. هذا راه خطا، خصو نعطيك زيرو، راه داكشي ليا كلشي في عمود واحد. اذا كومبري. دونك قلنا هاد ليكزارسيس باش ما نزرب راه بحال اللي درنا. دونك راه باقي هو سبحان الله باقي مقيد من لا ديرنيير فوا. دونك ها هو. دونك تتكري تتبدلوا، تتكري اول حاجه تقرا الطاي ديال الطابلو، تتكري الطابلو، تتبدل غير تدير فور اي تقرا الطابلو، تتبدل غير لا ستركتور، يعطيوك فواتور، يعطيوك سالاري، يعطيوك امبلويي، ولي شون تيتبدلوا. دونك غاديكلاري فواتور واحد الديكسيونير هذا وتعمروا ليه انبوت انسي دو سويت. والشباب ماشي في عمود واحد، راه هو الصفور هادشي. ودير تي بوين ابند باش تعمر الطابلو، تافيشي الموني 1 2 3 افيشي موديفي اجوتي سوبريمي اونجستري. هنا الشباب في الامتحان لو في ما عطاوكش موديفي، دابا انا نخليه هنا ماشي مشكل. دونك عطاو غير افيشي اجوتي سوبريمي اونجستري. وكاين شي وحدين قلنا راه بلا ما نعاودو نهضروا. دونك غنقراو دابا لو شوا شنو بغيتي دير، وغنديرو وايل اكس بين واحد حتى لخمسة. باغ اكزومبل راه كانوا عندنا الشوا خمسة في لو شوا، راه كان واحد غنديرو برينت، كان جوج غنقراو نوفيل ماتريكول ونديرو فور اي ان رانج ان
اف ماتريكول ايكال تي دو اي ماتريكول، غنبدلو لو بري، غندخلو لو بري جديد. هذا ما كاينش في هاد لو فهم، ولكن هانتوما شفتو راه بغيتو ديرو موديفي تبدلو لو بري بالماتريكول بالنوفو بري على حسب واحد الماتريكول. 3 باغ اكزومبل قلنا هي اجوتي، تقرا واحد الفواتور وتدير ليها ابند باش اجوتيها. و 4 قلنا هي سوبريمي، غتقرا واحد الماتريكول ودير بوكل دو ريشيرش، ملي تلقى هذيك الماتريكول تسيبريميها ودير ان غوسوا ان موان زان. مزيان. اف اكس، وهنا واحد لا غومارك. تخي بيان، خطا هنايا، مزيان الشا. فوقاش غادي دير في خصك دير ان غوسوا ان موان زان، خصك ديرها مورا ما دير ديليت وص من اف. باردون، قادوها مزيان. دونك خصك ديرها وص من اف حتى تسيبريمي، غادير ان غوسوا ان موان زان وص من اف ماشي برا اف، لان سيبوزون هاد الماتريكول اللي عطاها لك ما كايناش في الطابلو. دونك غتبقى حطيتيها هنا ديما غيبقى سيبريمي. دونك تسيبريميها وص من اف حتى تلقاه وتسيبريميه ودير ان غوسوا ان موان زان. هنا هادي راه خطا. تخي بيان، خصها تكون هنا. دونك و سوف غاردي دون ان فيشي، ومن بعد اكس تقرا جديد. وبيان سور راه لا لينيا الشباب مهمه، راه كاين شي وحدين تكتبوا لي اف ويجي لي اف يدير تحت من اف وفور تحت من اف. هادشي راه كل اف كلشي هادشي خطا، درتي لي سطر واحد كلشي خطا زيرو. دونك خصك دير لي لا لينيا. دونك غنتمنى تكونوا فهمتوا شويه. غادي نحبس التسجيل هنا، والله يوفق الجميع.